السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. تتنوع المخلوقات على وجه الأرض من الجمال والتنوع في الشكل واللون، ولكن مع هذا نجد بعضها رغم أنها تبدو جميلة ورائعة، ولكنها أيضا تمتلك بعض الصفات السامة والمدمرة. فالكائنات السامة تتواجد في كل مكان في البحر وعلى اليابسة وفي الأنهار وبين الصخور، وقد يجمع بعضها بين الجمال النادر والخيانة السامة. فهذه المخلوقات قد تجذبك بشكلها ولونها الفريد وجمالها الطاغي، ولكنك إذا اقتربت منها ستكون النهاية حتما مؤلمة وقاسية. ومعنا في هذا الفيديو 10 من الكائنات الصغيرة الخطيرة يجب ألا تلمسها أبدا. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. نجم البحر ذو التاج الشوكي. ونجم البحر ذو الأشواك هو نجم بحر كبير يفترس السلائل المرجانية الصلبة، ويوجد في البحر الأحمر وساحل شرق إفريقيا عبر المحيط الهندي، وفي المحيط الهادئ إلى الساحل الغربي لأمريكا الوسطى. وشكل جسم نجم البحر الشائك هو في الأساس نفس شكل نجم البحر النموذجي، مع قرص مركزي وأذرع مشعة، وقد يكون متعدد الأذرع ومرن وشائك بشدة. ويتراوح حجم نجم البحر البالغ ذو الأشواك عادة إلى 35 سنتيمترا. وعلى الرغم من أن جسم نجم البحر ذو الأشواك له مظهر صلب، إلا أنه قادر على الانحناء والالتواء ليلائم الشعاب المرجانية التي يتغذى عليها، وعادة ما تكون ذات ألوان خافتة من البني الباهت إلى الرمادي والأخضر، ولكنها قد تكون متوهجة مع ألوان تحذير زاهية في بعض الأوقات. والأشواك الطويلة والحادة على جانبي أذرع نجم البحر تشكل شكلا يشبه التاج. والأشواك تكون صلبة وحادة للغاية، ومن السهل اختراقها للأسطح الناعمة. ويتميز نجم البحر بوجود مادة الصابونين في أنسجته. وتعمل الأشواك الحادة الممدودة التي تغطي السطح بمثابة دفاع ضد الحيوانات المفترسة. ولا يوجد لدى نجم البحر آلية لحقن السم، ولكن الأشواك عندما تثقب أنسجة البشر الملامسة لها تضخ الصابونين في الجرح، ويتسبب هذا على الفور في ألم حاد ولاذع، ويمكن أن يستمر لعدة ساعات، وربما نزيف مستمر بسبب التأثير الانحلالي للصابونين. وكما يمكن أن تنكسر الأشواك التي تكون هشة وتصبح مغروسة في الأنسجة حتى يتم إزالتها جراحيا. رقم 9. برايا دوبيا. برايا دوبيا أو السيفون فور العملاق هي لافقاريات تعيش في أعماق البحار، وتم العثور عليها قبالة السواحل من أيسلندا في شمال المحيط الأطلسي وفي جنوب المحيط الهادئ. وبرايا دوبيا هي من رتبة السيفون فورات، ويصل طول جسمها إلى 50 مترا. وبرايا دوبيا ليس كائنا واحدا متعدد الخلايا، ولكنها مستعمرة من مكونات بيولوجية دقيقة تسمى زويدز، وكل منها تقوم بوظيفة محددة، ولا تستطيع الخلايا البقاء على قيد الحياة بمفردها. وترتب خلايا برايا دوبيا نفسها في ساق طويلة، وعادة ما تكون بيضاء وشفافة، على الرغم من ظهور ألوان أخرى ملونة تعرف باسم فيزونكت. ويتميز برايا دوبيا بطرف كبير عبارة عن عوامة شفافة تشبه القبة، وهي مليئة بالغاز والتي توفر الطفو مما يسمح بالبقاء في العمق المناسب لها. وتمتلك برايا دوبيا مجسات طويلة تستخدمها لالتقاط الطعام وتثبيته، وتقوم بتوزيع العناصر الغذائية المهضومة إلى بقية المستعمرة. وبرايا دوبيا هي سباح نشط يجذب فريسته بضوء أزرق ساطع، وعندما تجد نفسها في منطقة غنية بالطعام فإنها تنشر ستارة من مخالب مغطاة باللوامس الماصة، والتي تنتج لدغة سامة قوية يمكن أن تشل أو تقتل الفريسة التي تصطدم بها. ويتضمن النظام الغذائي لبرايا دوبيا القشريات الصغيرة وربما يرقات الأسماك. وثبت أن ملامسة البشر لخلايا برايا دوبيا قد يسبب التهابات شديدة بسبب سمومها. رقم 8. الحبار اللامع، والمعروف أيضا باسم الحبار الملتهب، وهو نوع من الحبار ويوجد في مياه المحيطين الهندي والهادئ، قبالة شمال أستراليا وجنوب غينيا الجديدة. وهو نوع قوي المظهر وله غطاء بيضاوي واسع للغاية، والأذرع عريضة وشبيهة بالشفرة، ولها 4 صفوف من المصاط. ويحتوي لحم الأرجل الملونة على أحماض فريدة مما يجعله غير مناسب للاستهلاك. والسطح الفموي عريض ومنتفخ مع 6 لوامس ماصة مرتبة في صفوف عرضية. والحبار اللامع هو النوع الوحيد المعروف الذي يمشي على قاع البحر، فتستخدم الحبارات الملتهبة أذرعها السفلية للمشي على طول قاع البحر، ويمكن أن يطفو فقط لفترة قصيرة. والحبار اللامع ينمو إلى 8 سنتيمترات في طول الوشاح.
والسطح الظهري للوشاح يحمل 3 أزواج من الزوائد الكبيرة البارزة، وتوجد بعض الزوائد أيضا فوق العينين. وقد لوحظ أن الحبار الملتهب يصطاد الأسماك والقشريات، ويقوم بعمل تمويها معقدا ومتنوعا لملاحقة الفريسة. واللون الأساسي الطبيعي لهذا النوع بني غامق أو أحمر زاهي، لكن الأفراد الذين يتعرضون للهجوم يغيرون لونهم بسرعة إلى نمط أسود داكن، وغالبا ما تتحول أطراف الذراع إلى اللون الأحمر الزاهي لدرء الحيوانات المفترسة المحتملة. وقد لوحظ أن الحيوانات التي تظهر هذا النمط اللوني الأحمر الساطع أن لحم هذا الحبار يحتوي على مادة سامة فريدة. ولقد أكد تقرير علم السموم أن الأنسجة العضلية للحبار الملتهب شديدة السمية. رقم 7. يرقة لونوميا العملاقة. يرقة لونوميا العملاقة هي نوع من الديدان المغزلية في أمريكا الجنوبية، وتشتهر بشكلها اليرقي والشعيرات المدمرة التي تحقن سما مميتا. وكانت يرقة لونوميا مسؤولة عن العديد من الوفيات البشرية خاصة في جنوب البرازيل، وكان سمها موضوع العديد من الدراسات الطبية. ويبلغ طول هذه اليرقات ما يزيد عن 6 سنتيمترات، وتتراوح ألوانها من الأخضر إلى البني، وهي مموهة جيدا ولديها صفوف من الدرنات وتتوج بفتحات من الأشواك. ويمكن أن تسبب يرقات لونوميا تهيجا بأشواكها التي تحقن السم، وتنفصل أشواكها بسهولة، ويمكن أن تكون سامة إذا تم تناولها. وتم العثور على يرقة لونوميا في جنوب البرازيل، وقد تم الإبلاغ عن بعض حوادث التسمم في بعض الولايات، وأصبحت معروفة دوليا عندما حدث وباء في مجتمع زراعي في ريو جراندي دو سول. وكان الأطباء في حيرة من أمرهم عندما ظهر العشرات من المرضى بنفس الأعراض، وظهرت أعراض الورم الدموي والغرغرينة وانتشرت في جميع أنحاء الجسم. وعند استكشاف المنطقة كان المخلوق الوحيد في جميع الحوادث هو يرقة لونوميا. ويتم تخزين السموم في يرقة لونوميا في أكياس عند قاعدة الأشواك، وعندما تخترق الأشواك الضحية يتدفق السم عبر الشعيرات المجوفة إلى الجرح، ومن ثم تكون الأعراض على الجسم خطيرة. رقم 6. الأخطبوط ذو الحلقات الزرقاء. الأخطبوطات ذات الحلقات الزرقاء من الأخطبوطات شديدة السمية، وتوجد في الشعاب المرجانية في المحيط الهادئ والمحيط الهندي من اليابان إلى أستراليا. ويمكن التعرف عليها من خلال جلدها المصفر والحلقات الزرقاء والسوداء المميزة، والتي يتغير لونها بشكل كبير عندما يتعرض الحيوان للتهديد. ويأكلون القشريات الصغيرة وسرطان البحر والحيوانات الصغيرة الأخرى. وعلى الرغم من صغر حجمها الذي يصل إلى 20 سنتيمترا، إلا أنها تشكل خطرا على البشر إذا تم استفزازها عند التعامل معها، لأن سمها يحتوي على السم العصبي القوي رباعي الذرات. وتقضي الأخطبوطات ذات الحلقات الزرقاء معظم وقتها في الاختباء في الشقوق، ومثل جميع الأخطبوطات يمكنهم تغيير شكلهم بسهولة، مما يساعدهم على الدخول في شقوق أصغر بكثير من حجمهم. وإذا تم استفزازهم فإنهم يغيرون لونهم بسرعة ويصبح لونهم ساطعا، مع وميض لكل حلقة من الحلقات بلون أزرق قزحي لامع خلال ثلث ثانية كتحذير للمفترسات. وتتحقق الومضات السريعة للحلقات الزرقاء باستخدام العضلات الخاضعة للتحكم العصبي. وفي ظل الظروف العادية يتم إخفاء كل حلقة عن طريق انقباض العضلات فوق حدود القزحية. ويتكون نظام الأخطبوط ذو الحلقات الزرقاء عادة من السرطانات الصغيرة والربيان. وينقض الأخطبوط ذو الحلقة الزرقاء على فريسته ويمسكها بذراعيه ويسحبها نحو فمه. ويستخدم منقاره المقرن لاختراق الهيكل الخارجي لسرطان البحر، وإطلاق السم ليشل حركة الفريسة بشكل فعال. والأخطبوط ذو الحلقة الزرقاء على الرغم من صغر حجمه، يحمل سما كافيا لقتل 26 شخصا بالغا في غضون دقائق. ولدغتهم غالبا ما تكون غير مؤلمة، ولا يدرك العديد من الضحايا أنهم تعرضوا للتسمم، ولا يبدأ الإحساس إلا عند ظهور الأعراض. وللأسف لا يوجد مضاد لسم الأخطبوط ذو الحلقات الزرقاء. رقم 5. السمكة المنتفخة، وهي فصيلة من الأسماك البحرية، وتسمى السمكة الينفوخ وسمكة الكرة الأرضية. وهي تشبه من الناحية الشكلية سمكة النيس ذات الصلة الوثيقة بها، والتي لها أشواك خارجية كبيرة على عكس الأشواك الرقيقة، والتي لا يمكن رؤيتها إلا عندما تنتفخ الأسماك. والسمكة الينفوخة لها 4 أسنان كبيرة مدمجة في الصفيحة العلوية والسفلية، والتي تستخدمها لسحق القشرة الصلبة للقشرية والرخويات. وغالبية أنواع الأسماك المنتفخة سامة، وبعضها من أكثر الفقاريات السامة في العالم. وفي بعض الأنواع تحتوي الأعضاء الداخلية مثل الكبد وأحيانا الجلد على سم رباعي، وتكون شديدة السمية لمعظم الحيوانات عند تناولها.
ورغم ذلك يعتبر لحم بعض الأنواع طعاما شهيا في اليابان، ويتم إعدادها من قبل طهاة مدربين تدريبا خاصا. وعادة ما تكون الينفوخ صغيرة إلى متوسطة الحجم، على الرغم من أن بعض الأنواع يمكن أن تصل لأطول من المتر. وتدافع السمكة الينفوخة عن نفسها بطرق فريدة ومميزة، فبالرغم من حركتها البطيئة جدا، إلا أنها تتحرك عن طريق الجمع بين حركات الزعنفة الصدرية والظهرية والذيلية، وهذا يجعلها قابلة للمناورة للغاية. وتكون آلية الدفاع الثانوية للسمكة المنتفخة هي نفخ معدتها المرنة للغاية بالماء، حتى تصبح أكبر بكثير وتكاد تكون كروية الشكل وذات أشواك بارزة. ولذلك قد يجد المفترس الجائع نفسه فجأة في مواجهة كرة مدببة غير مستساغة. وبعض المفترسات لا تلتفت إلى هذا التحذير وتنجح في ابتلاع الينفوخ، ولكنها وقتها ستكون بطونها مليئة بالسموم الرباعية، مما يتسبب في قيام الحيوانات المفترسة ببصقها، وقد لا يكون لها دائما تأثير مميت على الحيوانات المفترسة الكبيرة مثل أسماك القرش. رقم 4. الحلزون المخروطي. ونظرا لأن جميع الحلزونات المخروطية سامة وقادرة على لدغ البشر، فلا ينبغي أبدا التعامل مع القواقع الحية، فقد تكون لدغتها سامة وسريعة دون سابق إنذار ويمكن أن تكون قاتلة. وتستخدم الحلزونات المخروطية سنا يشبه الحربة لمهاجمة فريستها وشلها قبل ابتلاعها، والذي يشبه أحيانا السهام أو الحربة، ويمكن تمديده بعيدا عن رأس الحلزون. وسموم الحلزون المخروطي هي بابتدات تحتوي على العديد من السموم المختلفة، وبعضها شديد السمية، ولسعة الحلزونات الصغيرة ليست أسوأ من لسعة النحل، ولكن لدغة الأنواع الأكبر من الحلزون المخروطي يمكن أن تكون خطيرة. وتكون الحربة أحيانا قادرة على اختراق الجلد أو القفازات أو ملابس الغوص. وتحتوي بعض سموم الحلزون المخروطي أيضا على مادة سامة ومخففة للألم، والتي يستخدمها الحلزون لتهدئة الضحية قبل شل الحركة ثم قتلها. وتوجد الحلزونات المخروطية عادة في البحار والمحيطات الدافئة والاستوائية، ويمكن أن تنمو الأنواع الأكبر من الحلزون المخروطي حتى 23 سنتيمترا في الطول. وغالبا ما تكون أصداف الحلزون المخروطي ذات ألوان زاهية ومثيرة للاهتمام. والحلزونات المخروطية هي آكلة للحوم ومفترسة، ويصطادون ويأكلون الفرائس مثل الديدان البحرية والأسماك الصغيرة والرخويات. وقد يعرف أيضا بالعامية باسم حلزون السجائر، وهي مبالغة في الفكاهة، وتشير إلى أنه عندما يلدغ هذا المخلوق، فلن يكون للضحية سوى الوقت الكافي لتدخين سيجارة قبل الموت. رقم 3. العنكبوت البرازيلي الجوال. وتعرف بعناكب فونوتريا، وهو جنس من العناكب ذات الأهمية الطبية المحتملة للإنسان. وتوجد بشكل رئيسي في شمال أمريكا الجنوبية، ويمكن أن تنمو العناكب البرازيلية ليبلغ طول ساقها إلى 18 سنتيمترا. وتعتبر الوضعية الدفاعية المميزة مع رفع الأرجل الأمامية عاليا، وهي مؤشرا جيدا بشكل خاص لتأكيد أن العينة هي فونوتريا. فأثناء العرض الدفاعي يتم رفع الجسم إلى وضع منتصب، بينما يتأرجح العنكبوت من جانب إلى آخر بأرجل خلفية في وضع جاهز. وعناكب فونوتريا لها سم مهم طبيا، ويمكن أن يكون خطيرا إذا تم التعامل مع العناكب. ويطلق على العناكب البرازيلية اسم المتجولة لأنها تتجول في أرضية الغابة ليلا، وخلال النهار يختبئون تحت جذوع الأشجار والأوراق المتساقطة. وتعتبر العناكب البرازيلية من الأنواع القليلة نسبيا التي تمثل تهديدا للإنسان، فتكمن الخطورة على البشر بأن يتطلب القدرة على إيصال السم بكمية كافية من السم، وهو ما يحدث إلا نادرا جدا. وعادة ما تبحث أنواع العناكب البرازيلية عن أماكن مظلمة للاختباء خلال النهار، مما يؤدي بهم إلى الاختباء في المنازل والملابس والأحذية والصناديق وأكوام الأخشاب. ولكنهم قد يلدغون البشر إذا تم إزعاجهم عن طريق الخطأ. وتتكيف أجزاء الفم العنكبوتية لتسمم فريسة صغيرة جدا، فهي ليست مهيئة بشكل جيد لمهاجمة الثدييات الكبيرة والبشر. ويعتقد بعض الخبراء أن العناكب البرازيلية تستخدم السم بشكل أساسي لقتل الفريسة، ويمكن أن تقدم لدغة جافة بدون سم للدفاع عن قصد للحفاظ على سمها للفرائس فقط. رقم 2. قنديل البحر أيروكانجي. قنديل البحر أيروكانجي هو نوع من قناديل البحر الصندوقية والسامة للغاية، ويبلغ حجم قنديل البحر أيروكانجي حوالي 1 سنتيمترا مكعبا، فهي أصغر قناديل البحر وأكثرها سما في العالم. ويسكنون المياه البحرية الشمالية لأستراليا، وتم تسميتهم على اسم شعب أيروكانجي.
والذي تمتد بلادهم على طول الشريط الساحلي شمال كوينزلاند. وقنديل البحر بجرس صغير يبلغ عرضه حوالي من 5 إلى 25 ملم، و4 مخالب طويلة يتراوح طولها من بضعة سنتيمترات فقط إلى 1 متر في الطول. وعادة ما يكون لدى قناديل البحر أيروكانجي الناضج حلقات من الهالة حول مخالبها الأربعة، وتظهر على شكل حلقات من النقاط الحمراء الصغيرة حول الجرس وعلى طول المجسات. وصغر حجم جسم أيروكانجي وشفافيته يجعل من الصعب جدا رؤيته في الماء، وعلى عكس معظم قنديل البحر التي تحتوي على أذرع فقط على مخالبها، فإن أيروكانجي لديها أيضا أذرعا على جرسها. ولم يكتشف علماء الأحياء الغرض من هذه الخاصية الفريدة، ويعتقد أنها تمكن قناديل البحر من أن تصطاد فريستها من الأسماك الصغيرة. وقناديل البحر أيروكانجي لها القدرة على إطلاق اللسع من أطراف مخالبها وحقن السم. ولسعة قنديل البحر أيروكانجي شديدة ومؤلمة بدرجة كبيرة، وتسبب تقلصات عضلية مؤلمة في الذراعين والساقين وآلاما شديدة، وحرقان في الجلد والوجه وصداع وغثيان. وعند العلاج بشكل صحيح قد تنتهي الأعراض، وفي أغلب الأحيان لا تكون قاتلة. ولكن يعتقد أن شخصين في أستراليا ماتا بسبب لسعات أيروكانجي في عام 2002. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. قنافذ البحر. قنافذ البحر هي حيوانات كروية شوكية، ويسكنون جميع المحيطات ومناطق الأعماق من المد والجزر. وقنافذ البحر تتحرك عن طريق مئات من الأقدام الأنبوبية الدقيقة واللاصقة، ويتراوح حجم قنفذ البحر عادة من 3 إلى 10 سنتيمترات، على الرغم من أن أكبر الأنواع يمكن أن تصل إلى 36 سنتيمترا. وقنافذ البحر العادية لها أجسام كروية تقريبا وب5 أجزاء متساوية الحجم، وتشع الأشواك من محاورها المركزية والفم في قاعدة الحيوان والشرج في الأعلى. ويؤدي اللمس إلى رد فعل سريع والذي يتقارب نحو النقطة التي تم لمسها. ولا تمتلك قنافذ البحر عيونا أو أرجلا أو وسائل دفع مرئية، ولكنها تستطيع التحرك بحرية ولكن ببطء على الأسطح الصلبة، باستخدام أقدام أنبوبية لاصقة تعمل جنبا إلى جنب مع الأشواك. وعادة ما تكون الأشواك مجوفة وأسطوانية، ويمكنه عن طريقها أن يمسك ويكشط ويسحب ويمزق. وتتغذى قنافذ البحر بشكل أساسي على الطحالب، ولكنها يمكن أن تتغذى على خيار البحر ومجموعة واسعة من اللافقاريات. والأشواك طويلة وحادة في بعض الأنواع وتحمي القنفذ من الحيوانات المفترسة. وإصابات قنفذ البحر هي جروح ثقيلة تسببها أشواكها الهشة. وتعد هذه الأشواك مصدرا شائعا ومزعجا لإصابة السباحين، وخاصة على طول السطوح الساحلية حيث توجد الشعاب المرجانية مع قنافذ البحر الثابتة. ولسعاتهم تختلف في شدتها حسب النوع، ويمكن أن تكون أشواكهم سامة أو تسبب العدوى، ويمكن أن تسبب الورم الحبيبي وتصيب الجلد من الصبغة الطبيعية الموجودة داخل قنافذ البحر. وقد تشير مشاكل التنفس إلى رد فعل خطير للسموم الموجودة في قنفذ البحر، فهي تسبب جرحا مؤلما عندما تخترق جلد الإنسان، ولكنها لا تشكل خطرا إذا تم إزالتها بالكامل على الفور، ولكن إذا تركت في الجلد قد تسبب مشاكلا عديدة. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.